لان واحد المثل تيقول لك موت فارغا، يعني الا كنت كتعرف شي علم اللي غينتفعوا به الناس ما خصكش تخليه عندك. Il faut خاص الانسان يخرجه ويوريه للناس، وكتكون عنده الاجر، وتا الناس كيتنافعوا منه، وتا هما كينفعوا ناس اخرين به. بسم الله. السلام عليكم أعزائي الكرام، متابعي الكرام. نحاول نقدم لكم نفسي. أنا je suis le chef معيني عبد الله، chef de cuisine. كندير la cuisine internationale، la gastronomie et la cuisine marocaine aussi. وعاوتاني كندير formateur، كنكون وليدات اللي تبارك الله كونت اجيال دابا راهم sont des chefs de cuisine. كيفرحنا هادشي. وكاينين الوليدات اللي مشاو للغربه، مشاو لكندا، مشاو، الحمد لله، هذا من فضل ربي. كما كنعرفوا حنايا المغرب مقبل على تظاهرة سياحية كبيرة ديال المنتخب داكشي. حنا راه محتاجين الوليدات، les agents ديال la cuisine و les cuisiniers وداكشي. راه les hôtels راهم محتاجين ليهم بواحد الكمية كبيره. انتم غادي تعرفوا هادشي من بعد، ولكن من الاحسن يعني c'est le moment هادي باش نتعلموا يعني مزيان ونوصلوا لواحد ال niveau كبير. و soyez sûr انت كمتابع ليا اللي غادي تتابعني باش تصنت ليا، غتقول لي شنو الرباح من عندي. الرباح هو انك غادي، الا كنتي كتقرا وكنتي تلميذ، soyez sûr بلي غادي توصل لواحد ال niveau كبير في المستوى ديالك، وانك غتمشي بعيد كما مشاو التلاميذ ديالي اللي قبل ان شاء الله. وبالنسبة للناس العاديين راهم غادي يوليو يطوروا راسهم ويوليو يبرعوا الوليدات ديالهم، العيالات في الديور، tout le monde يعني غادي يستافد. يعني هي استفاده عامة. هي يعني بهذه الطريقة اللي غادي نديرو ديال الشرح، يعني غتكون يعني la cuisine internationale في المتناول ديال الجميع. بالنسبة للدروس، يعني les modules اللي كيداروا في ال OFPPT، كيداروا التكوين ديال السياحة وديال الفندقه، غادي نبداوهم يعني من الاول حتى الاخر، يعني étape par étape وشوية بشويه. يعني غير حاولوا تتابعونا وراه غادي تفهموا يعني كاع الدروس. غنبداو يعني ب les alphabets، يعني غنبداو بديك les préparations fondamentales. يعني الطريقة باش غادي نحاولوا نشرحوا لكم هاد les modules هادو يعني واحد الطريقة سهلة جدا، ويعني اي واحد، كثير الدراري التلاميذ، يعني غادي تفهموا يعني المغزى من داك ال module. اول قبل ما نشرح لك انا ال module، غنعطيك يعني شنو الهدف ديال داك ال module اللي كنت كتلميذ اللي باغي دير la cuisine، اشنو الهدف منه، اشنو باغي يدير لك هذاك ال module، عاد باش غادي نشرحوه. وان شاء الله بجهد الله ملي غادي نديروا les modules وغنبداو غاديين فيهم، يعني راه غندير واحد الحصه، دائما غندير واحد الحصة اللي غنتصنتوا فيها لدوك التساؤلات ديالكم، وغادي نجاوبوكم على يعني دوك الحاجة اللي ما فهمتوهاش ولا شي حاجه. يعني كل مرة غندير واحد الحصة خاصة باش نجاوبكم، لان هنايا غنبقاو رادين لكم البال ونبقاو متابعينكم. يعني نتوما ما تردوش باش تسولوا على اي حاجة يعني كتخص المطبخ العالمي والمطبخ المغربي. كنوعدكم ان شاء الله بان يعني اي حاجه، اي تساؤل عندكم، اي حاجة صعبت عليكم في الكوزينه، سواء في les sauces، في اي حاجه، يعني انا مستعد هنا باش نبسط لكم الامور ونشرح لكم بواحد الطريقة سلسه، وباش ما يبقاش عندكم شي ضبابه ولا شي تشاش ولا شي حاجة من ناحية شي فكرة يعني بالنسبة للكوزينه، la cuisine internationale. هاد العلم هادي ولا هاد التجربة هادي اللي عندي، انا بغيت نبارطاجيها مع tout le monde، يعني مع خوتي وخواتاتي المغاربة ووليداتي المغاربة و tout le monde اللي كيهضر باللغة العربيه. بغيت نبارطاجي معاهم هذا العلم هذا، لان واحد المثل تيقول لك موت فارغا، يعني الا كنت كتعرف شي علم اللي غينتفعوا به الناس ما خصكش تخليه عندك. Il faut خاص الانسان يخرجه ويوريه للناس، وكتكون عنده الاجر، وتا الناس كيتنافعوا منه، وتا هما كينفعوا ناس اخرين به. ما نساوش بان هاد la chaîne هذه كترحب حتى بصحاب المشاريع، مثلا كيكون عندهم تساؤلات يعني على انواع الاطباق اللي يبغيو يديروا تماك، الاطباق اللي غينجحوا ليهم 100%. يعني حتى كانوا عندهم مشاكل يعني حتى في ال service، في la réclamation ولا شي حاجه، حنا مستعدين باش نعطيو استشارات ونعطيو حلول يعني في هذا ال domaine.